عشان ابقى الكل في الكل كان لازم الكبير يتزاع. يحيى الاكبر مني. قهوتك اللي بنحبها يا حياتي بالهنا والشفا. يا حبيبتي. يا سلام. سوري ان انا ما بقتش اقدر ابتدي يومي من غير القهوه بتاعتك. عارفه ليها مذاق خاص كمان. حياتي اللي انا بعمل لك اياها بقلبي وبروحي مش في ايدي بس. الغريب ان انا مش متصور ان انا كنت اتجوز واحده في سنك وتقعد معايا لغايه النهارده. يا بيبي شو هالحكي؟ انت بالنسبه عندي اهم من كل شباب العالم. الغريب ان احنا من يوم ما اتجوزنا ما شفتلكيش طلبات خالص. لا لبس لا عربيه ولا ليك اي شروط. ساعات بسال نفسي بقول هل ده ذكاء ولا ذوق؟ حبيبي هيدي واقعيه. وحده مثلي حققت كل احلامها بس لانها تزوجت شكري بيه الخربطلي. شو ممكن اتمنى اكثر من هيك وبشو ممكن احلم؟ كل التفاصيل التانية ما بتهمني. لا ده مش ذكاء عادي، ده ذكاء فوق العادي. هلا انا بصراحه كل عمري بيقولوا ان انا عقلي سابق سني، ولما تزوجت شباب من سني وفشلت مرتين صدقتهم. بذمتك مش معهم حق؟ وانت لولا ان عقلك سابق سنك تفتكري كنت وثقت فيكي للدرجة دي؟ شكري اي لاف يو. طب يلا خلص القهوة عشان اقول لهم يحضرونا العربية، تأخرنا عشان ماشي.